سورة الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رافع ووضع الميزان، ألا تتكف الميزان، وآكم الوزن بالقسط ولا تكسر الميزان، والأرض بذاءها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو الأصل والريحان، وبأي آلاء ربكما تكذبان، خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من النار، فبأي آلاء ربكما تكذبان، رب المشركين ورب المغربين، وبأي آلاء ربكما تكذبان، مرج البحرين يلتاقيان، بينهما برزخ لا يبكيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، وله الجوار منشآت في البحر كلا آلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، سنفرغ لكم أيه الثقلان، وبأي آلاء ربكما تكذبان، يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، يرسلوا عليكم شبادا من النار ونحاسا فلا تنتصران، فبأي آلاء ربكما تكذبان، فإذا انشقت السماء وردات كالدهان، وبأي آلاء ربكما تكذبان، فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان، وبأي آلاء ربكما تكذبان، يعرف المجرمون بسيمهم ويوفوا بالنواس والأقدام، فبأي آلاء ربكما تكذبان، هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون، يطوفون بينهما وبين حميم آن، فبأي آلاء ربكما تكذبان، ولمن خاف مقام ربه جنتان، وبأي آلاء ربكما تكذبان، ذوات أفنان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، فيهما عينان تجريان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، فيهما من كل فاكهة زوجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، متكئين على فروش بطائنها من استبرق، وجنى الجنتين من دان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، فيهن كاسرات الطرف لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، كأنهن الياقوت والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، الجزاء إلا الإحسان إلا الإحسان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان من دون ومن دونها من الجنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهمتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نزختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة والنخل والرمان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مكسورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.